كل المشاهدين والمشاهدات نهاركم مبروك. عودناكم انه يوم الاربعاء نخصوه لصحه كل سيده، لذا اخترنا لكم لنهار اليوم موضوع داء القطط او المقوسات، او ممكن تعرفوه باللغه الفرنسيه التوكسوبلازموز. إذا هذا المرض ممكن يكون مصاب به كل شخص، ولكن خطير جدا على كل سيدة حامل وعلى جنينها. إذا محاورنا لنهار اليوم راح نتحدثوا على هذا المرض نعرفوه، أيضا نتحدثوا على الأعراض وأيضا المضاعفات وحتى الوقاية، وأسئلة أخرى راح تجاوبنا عليها طبيبة النساء الحاضرة معنا في الاستوديو قرصو رتيبة. صباح الخير. صباح النور حياتي. مرحبا بك دكتورة. مرحبا بك انت تاني، شكرا. نعم. البداية دكتورة قرصو، حتى يعرفوا المشاهدين ما هو هذا المرض داء القطط، ممكن يعرفوه يقولوا له توكسو، يعني يختصروه السيدات في تحليل ممكن الدم اللي يكون السيدة تقوم به بعد ما تأكد بالحمل. تفضل. نعم. لا توكسوبلازموز هو سي اون مالادي انفيكسيوز، هو مرض معدي. المسؤول عنه هو طفيلي، يعني سي ان بارازيت كي ريسبونسابل دو سيت انفيكسيون. هذا الطفيلي او البارازيت هو مشترك بين الانسان والحيوان، وكي سابيل لو توكسوبلازما غونديي. هو مرض، يعني كما نقولوا سي اون انفيكسيون بانال، ما عندهاش اعراض وتجوز انابيرسو عند الادولت، عند لاتر هيومان جينيرال، لكن الخطوره تاعها تكمن عند انتقال وعند المراه الحامل اللي ما عندهاش مناعه اثناء فتره من فترات الحمل. وهنا على غرار الحصبه اللي الالمانيه اللي شفناها لاغوبيول اللي حكينا عليها في لاغوبيول، قلنا لو ريسك عند لونفون كان حتى لو 4 موا. هنا في لا توكسوبلازموز لو ريسك اللي اكزيست كامل لا غروسيس حتى الشهر التاسع. ايضا ممكن المشاهدات لهم يتبعوا فينا ويحبوا الحيوانات، كاين منهم يختاروا حيوان يرافقهم في المنزل. لابد ان يتبعوا معنا فقرتنا النهار اليوم، لانه حنتحدثوا على هذا المرض اللي ينتقل ممكن من القطط، لهذا يسموه داء القطط، ممكن من القطط ويؤدي الى مشاكل في الجنين. العدوى كيفاش تكون دكتوره؟ نعم، قلت انه سي ان بارازيت كومان للانسان، يعني هو طفيلي مشترك بين الانسان والحيوان. الحيوان اولا نبدا بالقط. نعم. العدوى كيفاش تكون؟ القط راح ياكل اللحم اللي فيه الاكياس، لي كيست اللي فيهم لو عندنا صورة، بارازيت. سامحيني فقط حيعطيها لنا المخرج ايضا حتى نشوفوا دوره العدوى من القط حتى الانسان. تفضلي. نعم، قلنا القط يلفا مونجي، ياكل اللحم اللي عنده هذا الطفيلي اللي فيه الطفيلي هذا في اكياس، راح يتكاثر في الاحشاء والامعاء، في الامعاء تاعو، ومن بعد يرميه في الفضلات تاعو في الوسط الخارجي. هنا يا كونتاميناسيون دو ميليو اكستيريور، يعني ممكن يلوث الاغذيه اللي تكون في التراب. نعم. هنا ومن بعد الحيوان وخاصه الخروف كيفاش يسو كونتامين، ياكل الاعشاب اللي يكون فيها هاد الطفيليات. نعم. في الجسم تاعو تاع الخروف راح يفا سانكيستي ويتمركز في العضلات تاعو. هنا الانسان كيفاش يسانفكت؟ بطريقتين، سواء لو كونتاكت ديريكت، يعني التواصل مع القط من الفضلات تاعو، وين هذه يعني وين المراه كما قلتي لي يكون عندها هشات نقيل وهذه. نعم. ولا كي ياكل الخضار والفواكه اللي ماشي مغسوله مليح، او اللحم غير كامل الطهي، يكون ماشي طيب مليح. كاين نعم. ناس بزاف يحبوا يقول لك اللحم ناكلو نص طياب، يقول لك ما ناكلوش مليح، وكاين رجال يجيهم بنين بزاف. حنا النساء لا لابد ان يكون خاصه الحامل اللي تكون ممكن عندها مشاكل نخافوا عليها. اذا العدوى من القط هو اول ممكن مسبب لهذا المرض، تكون عن طريق دوره كامله. اذا ايضا العدوى من شخص الى اخر كيفاش تكون؟ هي شوفي عامة سي ما كانش من شخص لآخر، كاين سي على الأكل كما قلنا، اللي ماشي ما يكونش نقي كما كنا الخضر فيه مغسولة مليح، ولا اللحم ماشي طيب، ولا من عند القط. يعني يسبب هذا المرض الانسان العادي اللي عنده مناعه طبيعيه وماشي مشكل، يعني ما فيهاش خطوره، الخطوره فقط على الانسان اللي تكون مناعته ضعيفه دكتوره. نعم، هي شوفي هو عنده كي نولوا للأعراض، قلت سي اون مالادي بانال، تقدر تجوز ما كانش اعراض.
اعداء الانسان الطبيعي، يعني اللي ما عندوش حتى ما مشكل، يحسش ما يعرفش ما نعم بلا مرض. 85% ما كانش اعراض. كي تكون اعراض حالات تقدر تجوز كوم اون غريب كيما زكام، اون بتيت فيفر، دي دولور مسكولير، دي دولور في الحلق. ممكن يقدر تكون هاد لانفيكسيون بلو بارلونت عند لي سوجي ايمينو ديبريمي اللي المناعه تاعهم هابطه كيما السيدا، مرضى السرطان. نعم مرضى السرطان اللي يكونوا في لا شيميوثيرابي، لو سيدا، سي دي زيتاب ديمينو ديبرسيون يعني، ولكن عندنا سوجي نورمال نو. مضاعفات ايضا دكتوره وخطورته على الجنين، وشنو هي خطوره هذا المرض على الجنين؟ خطوره المرض عند الجنين، شوفي الجنين اولا كيفاش يفا اتر كونتاميني قبل باش يلحق له لو بارازيت، عن طريق الدم اكيد. الدم يجوز، لو بارازيت يجوز من الدم للمشيمه لو بلاسينتا، يحدث اون انفيكسيون تاع المشيمه لا بلاسينتوباتي. هذيك بين المشيمه والجنين ممكن لا كونتاميناسيون سو في اون 4 à 8 سمان. راح نشوفوا من بعد في لا سورفيونس نقولوا تعاودوا كل شهر، لانه عنده من 4 أسابيع حتى 8 أسابيع باش يجوز عند الجنين. لا كونتاميناسيون شوفي في اول الحمل، باسكو هنا كاين كيش يقولوا مفعول عكسي، في اول الحمل لا كونتاميناسيون عند للجنين قليله، العدوى تكون قليله كيما المرض الاخر حكينا عليه، قلنا الحصبه في الفصل العدوى الاول. اول الحمل تكون قليله، لكن اخر الحمل كي يكون الدم كثر من المشيمه العدوى تكون سهله، يعني سي اللي انفيكتي ديرني يجوز رابيدمون. لكن المضاعفات الا كانت عدوى في الفصل الاول المضاعفات يكونوا اوفيسيال بزاف، لكن فهمتي هنا عكسي، كل ما نمشيو في الحمل العدوى تكون كثر، مي كل ما نمشيو في الحمل المضاعفات يكونوا قل. يعني في بدايه الحمل تكون ممكن خطوره اكبر، ولكن الانتقال اقل، العدوى اقل، والعكس صحيح في المراحل الاخرى. وش ممكن اذا انتقل الى الجنين وش ممكن يحدث له كمضاعفات؟ شوفي كاين الحاله الخطيره اللي تكون في اول الحمل، سورتو بيري كونسيبسيونيل، في الايامات الاولين تاع الحمل يقدر تلحق حتى توقف الحمل، يعني لاغي دو لا غروسيس افيك ان فورتيمون. يموت الجنين ولا اجهاض؟ يموت الجنين، يعني نهضر في اون بيري كونسيبسيونيل، يعني اون بارل دومبريون مازالو صغير. في الخطوره واش كاين من بعض المضاعفات، كاين ليدروسيفالي، يعني باسكو علاش يكون تمركز تاع هذا لو بارازيت في المخ وفي العين. دونك كاين ليدروسيفالي، نشوفوا الماء يجي عنده في راسو بزاف، كاين اون اتانت اوكولير لا كوريوريتينيت، هو التهاب الشبكيه. وكما قلت الخطوره راح تنقص الا كانت اون كونتاميناسيون في اواخر الحمل، هنا تكون حالات بسيطه، دي كالسيفيكاسيون تري كرانيان، اون اتانت اوكولير يعني تاع العينين، مي حاجه خفيفه. يعني ايضا يسبب تشوهات خلقيه في الجنين. مهم جدا هذا التحليل، يعني السيده عندما تتاكد انه عندها حمل تقوم بهذا التحليل حتى تتاكد اذا كان ما عندهاش هذا المرض، اذا كان ايجابي او سلبي. في اي فصل من الحمل تكون؟ في بدايه الحمل. نعم بدايه الحمل. شوفي هو الفحص الترقيم المصلي او البيلون سيرولوجيك يندار عند مرأة اول حمل تاعها الي اوتوماتيك، ولا مرأة دارت حمل من قبل على بالنا ما كانش عندها مناعه. المناعه ماشي كيما شفنا في لا روبيول كاين دركا فاكسان، هنا ما كانش المناعه، راح تكتسب افيك لو كونتاكت البارازيت، كي يدخل جسمها دير مناعه. الا ما كانش عندها مناعه في اوائل الحمل اون لو دوموند مع البيلون تاع لا روبيول اون لو دوموند. هنا واش نحوسوا؟ ما نحوسوش على البارازيت كيما قلت، نحوسوا على المضادات اللي كونهم الجسم. كاين مضادات لي زي جي جي تاع المدى الطويل، وكاين لي زي جي ام تاع المدى القصير، يعني المناعه تاع اليورجونس هذيك اللي تجي الاولى. حنا ندومونديو لي زي جي جي، نعم ندومونديوهم في اول الحمل. سي سون بوزيتيف refaire un mois après 20 jours بعد شهر او 20 يوم 20 يوم نعاودوا. الا كان المستقر هذه ناكدوا بلي مناعه قديمه. الا كان لو شيفر قليل وطلع هنا اصابه جديده اون كونفيرم بار لي زي جي ام كي سون بوزيتيف. هنا سي اون انفيكسيون. الا كان ما كانش مناعه ورانا نعسوها وبعد ولا بوزيتيف، هنا ثاني انفيكسيون.
on confirme par les IgM. مهم جدا القيام به في بدايه الحمل. يعني ماشي كل سيده تكون ما عندهاش مشاكل في الحمل ولا تكون غير كيما تاكدت تقول لك لا خلي حتى يثبت بعد 3 شهور، ولا كاين احنا بعض السيدات يخموا هكذا تقول لك حتى يكون ثبت في الحمل ولا ما كاش مشاكل من بعد مبرمج وقتي، ولا لابد ما يكونش فيه تهاون، لابد عندما تتاكد كل سيده انه هي عندها حمل مؤكد وبوزيتيف تروح عند الطبيبه وتقوم بالتحاليل. تحدثنا دكتور عن اهميه تحليل الدم اللي تقوم به السيده، اذا متابعه المراه الحامل اذا كان نيجاتيف واذا كان بوزيتيف. اذا كان نيجاتيف سلبي نتيجه التحليل سلبيه، هنا نعطوها نصائح حتى ما تكونش عدوى، والايجابيه كيفاش تتابعوها؟ الإيجابية هنا quand il y a une séroconversion on parle عن primo infection séroconversion يعني انتقال كان سلبي ورجع إيجابي. هنا on est sûr qu'il y a eu infection, on confirme par le taux d'IgM اللي يكون positif. هنا il faut voir déjà à quelle semaine de grossesse رانا في أي فترة من فترات الحمل. قلت إلا كانت l'infection premier trimestre on est quasi sûr بلي y aura des problèmes. maintenant كل ما نمشيو في الحمل عندنا دي شانس باش الجنين ما يكونش عنده مشاكل كبار. هنا عندنا الايكوغرافي دونك يفو فار ان مورفوغرام خاصه مر الاسبوع 21 22 pour voir هاد لي سين تاع ليدروسيفالي اسكو ما عندوش مشاكل في الدماغ، اسكو التهاب في الكبد، هيباتوميغالي انتفاخ في الكبد، دو ناسيت وجود الماء في البطن تاعو، لا كرواسونس تاني تاعو. وكاين حالات وين نديروا لامنيوسينتيز ميم لا بونكسيون دو سون دو كوردون. ولكن هنا في الحالات تكون انفيكسيون كي يكون هنا عدوى وتاكدنا منها، هنا العلاج كاين تطلب ادويه. نعم ماشي كما قلنا الحصبه الالمانيه ما فيهاش دواء الحمد لله، هذه على الاقل ما كاش الفاكسان لكن كاين دواء. هنا نمدوا لا سبيراميسين هو سي ان انتيبيوتيك. نعم سبيراميسين 3 مليون 3 مرات في النهار 9 مليون بار جور ديرها تاخذوها كامل الحمل افيك سورفيونس تاع الجنين. والجنين هذا بعد الولاده عنده لازم نديروا لو بيلون سيرولوجيك عنده ونديروا ليكوغرافي ترانسفونتانيلير للدماغ تاعو افيك ان فوندي. للاسف دكتوره عندما تحدثنا عن الاعراض هذا المرض على المراه الحامل ما فيش اعراض الاصابه بهذا المرض. نعم علاش؟ خاطر كاين نساء كيجيني نقول لها فوالا سيني هاو سلبي لازم تعسيه. علاش لازم كل شهر؟ خاطر ما عندهاش اعراض. نقولها بين شهر وشهر كي كونتاميني راهي العدوى مشات لك وما فقتيش تقدر ما تفيق. علاش لا سورفيونس اللي بيولوجيك؟ علاش نديروا مراقبه بالتحليل الدم؟ لانه ما كانش اعراض ممكن تكون حدت انفيكسيون يعني في جازلها العدوى كانت في الجسم وما على بالهاش هذه الحاله الثانيه اللي قلت لك لو تو لي زونتيكور نيجاتيف لازم يبقاو نيجاتيف. هنا نطلبوا لا تقدموا لهم نصائح. واش تنصحي كل سيده راهي حامل ودارت التحليل وما كانش ايجابي كان سلبي باش ما تكونش عدوى؟ اول شيء إذا كان التحليل سلبي كما قلنا يعني ما عندهاش مناعة، ما لازمش يكون عدوى في 9 شهور هادو. أول شيء المراقبة راح تكون تعاودناها التحليل مرة في الشهر، كل شهر ولازم يبقى سلبي باش إلا رجع إيجابي يعني حدث عدوى عندنا الوقت نديروا نعطيو لها الدواء اللي هضرنا عليه. وكاين دي ريغل ديجيان أليمونتير اللي لازم كيفاش يقولوا نصائح في التغذيه لابد انه تحترمها كل سيده حامل. منها شوفي لي فام اللي عندهم القطط نعم كي تنقل وين يرقد وين يرمي فضلات لازم قفازات بورتي دي غون. لي فام اللي يديروا لو جارديناج كاين اللي عندها البستان تاعها حديقه تاعها هنا ثاني الفو دير لي غون والوغ تغسل مليح يديها بخي. كي تشري اللحم مازال ما طيباتوش تقطعوا تغسل مليح يديها. هنا سي امبورطون لي ريسيبيون هذوك الاواني اللي دير فيهم اللحم ماشي طايب. نعم هادو تغسل لهم مليح. لو جافيل ولا الماء ما يكفيش الماء؟ وي لو جافيل تري بيان نعم حتى نقضيو على كل الطفيليات. استعملي قطره ممكن في الماء تاع جافيل حتى تكون مطهره وتقتل على كل الطفيليات. نعم تفضلي. كاين خطر سيدات تقولي لا يفو ايفيتي لي شات تقول لك انا عندي قط ما نرميش. كاين اللي يحبوهم يعني لازم تاخذ حذرها. بعد كي نرجعوا للاكل اللحم لازم يكون كامل الطهي طيب مليح. طايب مليح. شوفي ناكد على اللحم باسكو كاين اللي تجيني نقول هاي فو لا فيوند بيان كويتو كي تسمع بالك دي كومبليكاسيون على الجنين ما تاكلش اللحم بعد دير انيمي مع لازم تاكلي اللحم بصح
تاكلي اللحم ماشي ممنوع، لازم تفهم بلي ماشي ممنوع تاكلو شنو طايب مليح، ما تاكلوش برا. فوالا يفو يفضل مونجي. في هذه انا دوش المرحلة. نقول لهم هذاك ستاكسينيون وشوا برا وهذيك يفو ميو ايفيتي. اللحم يكون طايب مليح كيما الكاشير والباتي سي دو لا فياند كرو، هادو يفو با لي مانجي. نعم. عندك الخضار، خاصة الخضار اللي ما طيبش، اللي تندار سلطات كيما الخس كيما الطماطم كيما الخيار، هادو تاني يتغسلوا مليح. لانه شوفي هاد الطفيلي يقدر يعيش حتى ل 4 دوغري، لكن في الحرارة العالية ما يعيش. كل حاجة طيب، كل خضرة طيب، ما تخافش منها. الحراره تقتل الطفيلي. لكن سورتو سكي مونج كرو كيما قلت الخضار هادو اللي نداروا سلطات، وتاني لي فخوي اوسي. لي فخوي تاني الفاكهه لازم تغسلها مليح. انا جوبونس الا كان احترمت هذا الشيء ما يكونوش مشاكل. عندنا بزاف مريضات اللي كامل الحمل الثاني والثالث وما عندهاش مناعه، والحمل يعني فقط جامي تبع النصائح اللي تعطيها لها الطبيبه المختصه. اذا ان شاء الله كل سيده كانت تتبع فينا اليوم استفادت من هذا الموضوع. اذا مشكل مرض القطط او داء المقوسات توكسوبلازموز هو مشكل او مرض ماشي خطير كثير، ولكن على المراه الحامل لابد انه تنتبه وتتخذ كل الاجراءات الضروريه لحمايه جنينها من اي مشاكل. شكرا على طيب المتابعه، شكرا لك دكتوره على كل هذه التدخلات المفيده لنهار اليوم. نرجع الكلمه الى